الليلة فرحة تفوق العيد، الليلة فرحة تفوق العيد، عساها طول السنين. تم التوزيع الفني والمكساج في استوديو مملكة الزين. في استوديو مملكة الزين. الليلة فرحة تفوق العيد، عساها طول السنين تزيد، وعساها طول السنين تزيد. لطلب الشيلات والزفات والقصائد الشعرية بالأسماء، التواصل على الجوال 055 35 38 228. تفوق العيد، عساها طول السنين تزيد، وعساها طول السنين. الله الله، حرنا على قمة حصريا على استوديو مملكة الزين. بكتبها وبكتختها وغلاها لك فاضك الهمال. الليلة فرحة واستوديوهات مملكة الزين. طول السنين تزيد، وعساها طول السنين تزيد. أم سلطان أم الفخر والشان. تم التوزيع الفني والمكساج في استوديو مملكة الزين. في استوديو مملكة الزين. الليلة فرحة تفوق العيد، عساها طول السنين. لطلب الشيلات والزفات والقصائد الشعرية بالأسماء، التواصل على الجوال 055 35 38 228. في جنة الرحمن. الليلة فرحة تفوق العيد، عساها طول السنين. حصريا على استوديو مملكة الزين. سلطان واحمد هلا الطالة، وخواتك واستوديوهات مملكة الزين. ومهابه وزود حضور. الليلة فرحة تفوق العيد، عساها طول السنين. تم التوزيع الفني والمكساج في استوديو مملكة الزين. في استوديو مملكة الزين. الفخر ماها خيالة العز والأمجاد، تاريخهم فالعرب ينشد. لطلب الشيلات والزفات والقصائد الشعرية بالأسماء، التواصل على الجوال 055 35 38 228. مبروك ويهناك يا ابراهيم، وربي عليك السعادة يديم. الليلة فرحة تفوق العيد، حصريا على استوديو مملكة الزين. عريسنا والفخر يزهر، عسى الفرح دايما. واستوديوهات مملكة الزين. الوفا والجود، والطيب طيبك يا راعي الزود. الليلة فرحة تفوق العيد. تم التوزيع الفني والمكساج في استوديو مملكة الزين. في استوديو مملكة الزين. قمة الطالات بالعز لك خانه ورايه، ام سلطان بكتبها وبكتختها. لطلب الشيلات والزفات والقصائد الشعرية بالأسماء، التواصل على الجوال 055 35 38 228. الفخر والشان في عرسك تهلي بالضيفه، قالتها لو مرحبا. حصريا على استوديو مملكة الزين. فرحة تفوق العيد، عساها طول السنين تزيد، وعساها طول واستوديوهات مملكة الزين. يرحمها رب الكون، بالطيب والخير له يطرون. مرحوم ابو سلطان. تم التوزيع الفني والمكساج في استوديو مملكة الزين. في استوديو مملكة الزين. السنين تزيد، وعساها طول السنين. اسمع واخوانك سناد فضيلة. لطلب الشيلات والزفات والقصائد الشعرية بالأسماء، التواصل على الجوال 055 35 38 228. السنين تزيد، وعساها طول السنين تزيد. وعمامك الطاهر حصريا اسم العز على استوديو مملكة الزين. خيالة العز والأمجاد، تاريخهم فالعرب واستوديوهات مملكة الزين.